مرحبا بكم أعزائي المشاهدين والمتابعين. موضوعنا اليوم أقوال شائعة في ثقافتنا قد تبرر السادية، لهذا السبب قد تكون ساديا دون أن تدرك. تعرف على السادية. تعرفون من الأقوال الشائعة مقولة الحب عذاب، ضرب الحبيب مثل أكل الزبيب. وهذه المقولة لم تأتي من فراغ، إنما فعلا قد ينطوي الحب على درجة معينة من العذاب، سواء العذاب العاطفي أو العذاب الجنسي أو العذاب النفسي. وعلى الرغم من أن كلمة عذاب بحد ذاتها ترتبط بالألم وهي من المفردات السلبية، إلا أن هذا العذاب في مستوى معين ربما يكون مقبولا لإلهاب التفاعل العاطفي والمتعة الحسية والانسجام بالذات بين شركاء الحياة، وأحيانا لتجديد العلاقة مع الشريك. هل فعلا الحب عذاب؟ هل فعلا ضرب الحبيب مثل أكل الزبيب؟ ماذا تعرف عن عذاب الحب؟ وماذا تعرف عن زبيب الحبيب؟ هل سبق لك أو لك أن جربت أو جربت ذلك الزبيب؟ هناك أيضا مقولات شهيرة مثل ما محبة إلا بعد عداوة، والكثير مما تزخر به الثقافة العربية وربما العالمية من الأقوال التي تؤكد علاقة ما بين الشعور باللذة والمتعة والشعور بالألم. لكن هذا الشعور عندما يصل إلى مستوى إيذاء الآخر، وأقصد هنا الآخر الحبيب بقصد إمتاع الأنا أو إمتاع الذات، هنا يكون قد تجاوز الخطوط الحمراء لمقولة الحب عذاب، وتحول إلى ما يسمى في مصطلح علم النفس السادية. إلى أي حد لديك رغبة في أن تعذب حبيبك أو حبيبتك؟ هل يصل بك الحال إلى الإيذاء والتعنيف اللفظي والجنسي لإشباع رغبتك وإرضاء غرورك؟ إذا كنت ممن يتلذذ بتعذيب الآخرين فهذا يعني أنك ساديا. ماذا تعرف عن السادية؟ أعراض المصاب بالسادية: لا يتسامح أبدا ولا يقبل الاعتذارات مهما كانت الأخطاء، ديكتاتوري ويتمسك بآرائه وحتى لو كان على خطأ، يسعى إلى إيذاء الآخرين وقد يلجأ إلى الكذب والنفاق لممارسة الإيذاء النفسي وإفساد العلاقة بين الآخرين والإيقاع بينهم. لا يقتصر إيذائه على البشر فقط، وإنما قد يؤذي الحيوانات، وربما يصل إيذائه في بعض درجات السادية إلى الاغتصاب. ومن صفات الشخص السادي أنه عديم الشعور بالذنب ومنعزل اجتماعيا، ودائما الغضب والتوتر والخوف والاكتئاب، يتسم بالوسواس وشدة التدقيق على أبسط الأشياء والتفاصيل، كما أنه عديم الثقة بالآخرين ومحب جدا للسيطرة على الأشياء. إذن السادية هو الشعور باللذة في تعذيب الآخرين، والشخص السادي هو بطبيعته شخص أناني لا يهتم بمشاعر الآخر، لكنه يربط شعوره بالمتعة بما يحدثه من ألم وإيذاء وتعنيف للآخر، سواء تعذيب جسدي أو جنسي أو لفظي. وبتعريف أكثر تحديدا، السادية هو مصطلح يستعمل لوصف اللذة الجنسية والنشوة التي يتم الوصول إليها عن طريق الحق، أذى جسدي أو معاناة أو تعذيب من قبل طرف على طرف آخر مرتبطين بعلاقة. وقد سميت بالسادية نسبة إلى الماركيز دي ساد الأديب الفرنسي المشهور، والذي تتميز شخصيات رواياته بالاندفاع القهري إلى تحقيق اللذة عن طريق التعذيب للآخرين، والتي أشهرها روايته بعنوان جوستين وجوليت. إن إيقاع الألم على الطرف الآخر أو على الذات هو شرط أساسي لإثارة الرغبة الجنسية والوصول إلى الذروة عند الشخص السادي. حكى لي أحد الأصدقاء بأن جار له يضرب زوجته يوميا ضربا مبرحا، وأنه يسمع صراخهم يوميا، لكنه بعد لحظات من الضرب يسمعون أصواتا من نوع آخر، بكاء وآهات، وفي نفس الوقت يستمر الضرب، ويعني بذلك أن الضرب يسبق العلاقة الحميمة ويستمر معها ولكن بطرق مختلفة. بعد ذلك بلحظات يسمعونهم يضحكون مبسوطين وكأن شيئا لم يكن، رغم آثار الضرب وأحيانا العض والكدمات عليهم الاثنين، ولكن طبعا على الزوجة أكثر. في أحد الأيام تعاطف صديقي مع تلك الزوجة عندما سمع صراخها بقوة، فذهب إلى منزلهم محاولا التدخل ومعبرا عن تعاطفه، لكن المفاجأة أن الزوجة رفضت تعاطفه معها وواجهته بالقول: ما لك دخل، بمعنى لا تتدخل في شؤوننا. طبعا هذه حالات استثنائية، ربما أن كلا الزوجين يعاني من السادية وهما بذلك مستمتعين بتعذيب بعضهما حتى في العلاقة الحميمة.
أو أن السادية انتقلت من أحدهما إلى الآخر. طبعا لا يوجد دليل علمي على أن السادية مرض معدي، لكن اعتياد العنف والتعنيف المتبادل على مر الأيام صار فيه نوع من التوافق وانعدام الشعور بالإهانة أو الكرامة. مثل هذه العلاقة الزوجية خاصة في حالة وجود أطفال تؤثر على الأطفال وعلى حالتهم النفسية أن يعيشوا هذه الأجواء يوميا، وقد يخلق منهم أشخاص ساديين في المستقبل، أي أنها تدمر الأسرة. وتبعا لدرجة ونوع العنف والأنانية التي يتسم بها الشخص السادي، تنقسم السادية إلى 3 أنواع أو مراحل، أي أنه يمكن أن يكون السادي في مرحلة معينة ثم تتطور حالته إلى مرحلة أكثر إيلاما وعنفوانا. ففي المرحلة الأولى أو النوع الأول السادية المقبولة تعتبر أكثر أنواع السادية انتشارا، وتعد نصف حالات السادية هي مقبولة إذ تقتصر على الكلام وليس العنف الجسدي. المرحلة الثانية أو النوع الثاني السادية الخفيفة، وهذا النوع من الأنواع المنتشرة أيضا في المجتمع، حيث يستطيع الشخص التحكم بمدى العنف الذي يوقعه. أما المرحلة الثالثة أو النوع الثالث فهي السادية الإجرامية، وهذا النوع هو المرحلة الأخطر والأبشع، والذي يتم فيه استخدام العنف بكل أشكاله وبأدوات مختلفة مثل العصا والسياط والحبال وغيرها، وربما يؤدي إلى القتل. وهناك إمكانية لعلاج الشخص السادي وفقا للنوع أو المرحلة التي يمر بها. ففي المرحلة الأولى عبر جلسات نفسية مدتها من شهر حتى شهرين، مرة أو مرتين في الأسبوع، إلى جانب ممارسة التحفيز الديني والذي قد يزيد قابلية الشخص إلى النصح. في المرحلة الثانية علاج سلوكي كامل عن طريق الابتعاد عن الأشياء غير المرغوب بها وفعل الأشياء الإيجابية، حيث أثبتت الدراسات أنها تمهد طريقا إلى علاج نتيجة الأثر النفسي عند من قام بها. في المرحلة الثالثة أو المستوى الثالث السادية الإجرامية يجب تأهيل شامل قانوني ونفسي وطبي، والذي يتطلب وقت طويل، حيث تعتبر أخطر أنواع السادية، ربما يسبب عاهات وحتى موت الضحية. إذن بعد أن تعرفنا في هذا الفيديو إلى أنواع ومراحل السادية وأعراض الشخص المصاب بها، إذا وجدتم مثل هذه الأعراض على أنفسكم أو على من حولكم ننصحكم بالتعامل معها كمرض قابل للعلاج النفسي وإعادة التأهيل. وإذا وجدتم أعراض السادية الإجرامية والأكثر خطورة عليكم الابتعاد عن الأشخاص المصابين بها والعمل على إلحاقهم بمراكز العلاج النفسي والتأهيل الشامل بما يتناسب مع حالاتهم. أعزائي المشاهدين والمتابعين، إذا لديكم أي ملاحظات أو استشارات أرجو تسجيلها في التعليقات، وسنرد عليكم بالطريقة العلمية المناسبة. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا مشاركته مع أصدقائكم في مواقع التواصل الاجتماعي وتسجيل الإعجاب والاشتراك بالقناة التي هي قناتكم. تقبلوا خالص تحياتي وتقديري.